الجلسة كانت ظروف مزيانه، تاجلت لغاية 8 في شهر 5. كان واحد بعض الشنآن بسيط ولكن داز الحمد لله، داز بسلام. حنا كنتمناو الدفعة التشكيليه راه سالوها الطرف الاخر، كنتمناو باش هاد المحاكمة تتم بسلام وتتم بالقانون ويحيط بها، تحط بها الشفافية ويحيط بها العدل. المهم فيها الروح، فيها الروح، الروح بدات كتزرع في الجلسات الحمد لله. واخا راه تعذبنا شوية لان جينا صايمين وجينا بكري وداروا معنا 12، فاذا بينا كندوزو حتى ل 3:30 وقيله. راه ماشي سهلة علينا وماشي سهلة على كل واحد. ماشي مشكل، عشنا واحد شوية ديال stress، mais الحمد لله ماشي مشكل، ماشي مشكل. نعم كاين تقدم ملموس، كاين تقدم ملموس. المهم سالوا هما الدفعات التشكيليه، غادي ندخلوا للصحيح ان شاء الله باذن الله، الموضوع والمناقشه الى اخره. والوكيل العام حتى هو غيدلي بالتعقيب ديالو على هذيك. mais غادي نبغي نحكم على راسي بالسجن، لان غادي يبقى لي هو الملاذ الاخير، فهمتيني؟ هنا غادي نهضر، لا زعما تنقول لك ما نعم. حيت هي استاذه حياة ملي كدوي ما كتكلمش على ورقة، كتكلم على ثلاثة ورقات بحال الاربعة، كيكون عندي ثلاث الورقات، جوج صفرين وحده حمراء. دوك جوج ولا ثلاثة الورقات مازال ما استعملاتهمش، والاغلبيه ربما الناس الملمين بالملف غيفهموا علاش كتكلم، يعني على الجريمة اللي وقعات، كي وقعات، الطريقة ديال البحث. وداك الشيء زعما حنا كنقولوا نتمنى باش يخرجوا بحدهم بالقانون. حنا اللي علينا غنطلبوا المحكمة الموقره. نعم.